ماكو شي شباب، بس اللي ما يدري بمعاناتي راح احكي لك معاناتي صورة وصوت. اخوان، شو تشوف محتواي؟ محتواي حلو يلوق بعلم الله اكبر، يلوق بيكم انتم كعراقيين. يعني محتواي حتى ما مسيء لكل شخص ولا اسيء لكل بشر. الحمد لله انا رجال احب كرة القدم وجاي انزل يومياتي. يا اخي والله العظيم ما جاي اشوف شيء غلط بمحتواي ابد. ليش شباب؟ يعني فوق ال10 حسابات بالانستغرام يوصل 200,000، 50,000، 180,000، 40,000، 30,000 ويطير يروح يتبند. ليش؟ شنو اللي سويته اني؟ لا عندي دق ولا عندي رقص ولا مسيء الشخص ولا ساب شخص ولا متجاوز على شخص ولا مسيء الكل عراقي. بالعكس انا جاي اقدم محتوى حلو يلوق بخوت العراقيين. روح شوف الناس حساباتها ملايين، هذا مو حصد، بس ناس ما تعرف تقدم محتوى، محتواهم خرطه مرطي الله وكيلكم، كله دق ورقص وهاي وصاعدين ملايين، حساباتهم صار لهم سنين. زين ليش بس انا من اسوي حساب كل الناس تصير ضدي؟ ليش شباب؟ للاسف والله. شنو تشوفنا انا؟ يا اخي والله انا هم بشر، عندي احساس، عندي مشاعر، اتاذى من كل شيء. يعني جاي اتعب واسهر وعيوني رايحة في سبيل انتم تشوفون تساعدون والله العظيم. فشباب اللي ما ضايفني بحساب الانستغرام شاركوا هذا المقطع وضيفوني بحساب الانستغرام، هذا ال user اسمه عباس مهند، سويت حساب جديد وهالمرة طالب فزعتكم. اذا انت تحب عباس مهند فزعتكم بحساب الجديد.